نروح بقى للفارس اللي قلب موازين القاعة، فارس القرشي. يا رائم الجوري واجمل من الاوركيد، يا رائم الجوري واجمل من الاوركيد، الخد ده سوري والبسمة طلت عيد، اما الشفايف نبأ ملكة في ممالك سبأ، مرسومة عينك طبق فيه الجمال بإيد، يا اسمها المدهش يا حضنها البسكوت، بلمحها بتدروش وببقى مش مظبوط، جاية في خريف العمر تدي لقلبي الأمر، يخطي فوق الجمر ويبان كمان مبسوط، أنا شكلي مش مظبوط يا خوخي، ياخدودها يا رمشها الدباح، غزلاني يا عودها يا عيون بترمي رماح، يا شفتين لو أدوق كسهم لا يمكن أفوق، عاشق قتلني الشوق مشتاق لطعم التوت، وانا برضو مش مظبوط، بحلم بحلم بلمسة ايد وبحضن متدافي، احساس عليا جديد، ده العشق ده خرافي، انا يمكن اتجننت لعيونها ليه سلمت، معقولة حتة بنت تضربني طلقة صوت، انا برضو مش مظبوط.